هاي اللي يسوي لها نفخ مال شفايف من يسوي؟ رجال. اقول الاغلب مو الكل. وحتى تصل المسألة الى اماكن حساسة، نعم يتدخل الرجال يسويها. بيا شريعة هذه؟ بيا شريعة؟ تحس اكو شريعة بالشارع؟ نقول يوميا بالاذان اشهد ان محمدا، هو محمد وينه بالشارع؟ انا اشوف قيم معاوية، تزعل مني مو؟ قيم معاوية. اغلب المحافظات اليوم، اغلب المحافظات ديما ترمي فاتحة بعرس بطهور، الجاي من الحج، هسه صار عندنا موديل يجي من الحج يرموله، شنو وين كان هو؟ بالساحل الايمن الايسر، ناس مستهتره غير لو غيرها هي مستهتره. هو هناك بيت الله اكو جبل يسمونه جبل عرفه، مو؟ عرفات. لماذا سمي جبل عرفات؟ لانك تعترف بذنوبك امام الجبل، تذبهن وتجي، مو؟ هو مو ذبهن وجه، تلقوه جماعة هن نفسهن فروهن علي، ما يرحن بعيد والله.